في رمضان وكيسو قرن وكعيبة الدراع مع القهوة العربي. أول حاجة ناخذ رطيل سكر، 10 عظيمات وبرشا برشا فاني، هي ماء ورد والقشور نتاع الليم، 3 مغارف كبار الجلاني المرحي، البوفري والمرحية، الخميرة مغربلة باش يجيكم البشكوت وهشيش، باش نحطوا النشاء والفرينة مغربلة. باش نحطوا ساعة دراع 2.5 كيلو غربلته، كيلو فرينة مغربلة زيادة كيف كيف، السكر محور حطيت 700 غرام، باكو خميرة متاع جاتو، 6 مغارف جلجلان مرحي، 2 مغارف قشور ليم مرحي، كعبات الزلوز باش نرحيهم، ونخلطو كل شيء مع بعضه، ونزيدو زيت الزيتونة بشوية بشوية.